ثقافة العدل، ثقافة الحقوق، ثقافة المشاركة، هذه الأشياء يعني بدينا نسمعها بأوساط الشباب. كيف نستثمرها في إنشاء ثقافة جديدة حقيقية؟ هذا هي الفكرة كلها. الأمل الأول أن يأتي في الحكام أو من بطانتهم من هو عاقل، ما ينتظر انفجار الثورات حتى يقول فهمتكم وإنما يسبق الأحداث. يعني أنا على رغم تحفظي على التغييرات التي جرت في المغرب، لكني أحيي، وذاك احنا شوف هي فلسفة هنا، احنا نقول للمسيء أسأت لكن نقول للمحسن أحسنت. التغييرات التي بادر بها ملك المغرب في الإصلاح تغييرات متقدمة ونهنئها ونشجعها، ليست كافية لكنها لا شك خطوة إلى الأمام. احنا مو هدفنا ان نقعد ننتقد يمين ويسار، هدفنا ان الحكومات والشعوب والعلماء كلنا نتكاتف من اجل هدف نهضة الامة وسيادة حضارة الاسلام من جديد. فعندما حكومة تعي ان في مشكلة فتبادر نقول لها احسنت، ونقول لهم الناس ما في داعي للثورة وانما انتقلوا للاصلاح. لكن عندما يحاول الناس ان يقولوا رأيهم فتنزل الدبابات الى حماة ولا دير الزور ولا ابو كمال ولا غيرها، عندها تكون عندنا ما البديل امام الناس؟ ما البديل؟ اصبر حتى يجلد ظهرك ويأكل مالك، ولا قم فانهى عن المنكر؟ وهذه اعلى درجات الايمان، هذا مقدس ديني ومس لاعداد كبيرة. اليوم اقرأ اي احصائية عن تونس مثلا، يقول لك والله حزب النهضة متوقع ان ياخذ 30%. اقرأ اي احصائية عن مصر، يتوقع الاخوان المسلمين ياخذ 30%. طيب اذا هذا مكون من مكونات شعبك، الناس تريد هذا. فلما تأتي دولة تمنع الذين يريدون هذا الدين، هذا مس. طيب كيف نسخر هذه الثورات في التغيير الحضاري للأمة؟ تمام. أول شيء إن إحنا لماذا قامت الثورات؟ هذا ربيع الثورات العربية، هذا الحدث الرئيسي عندنا هذه الأيام. أي دولة قبل هذا، أي دولة لم تحدث فيها ثورة حتى الآن، إذا مسوا المقدسات وبالذات الدينية أو المكتسبات الشعبية والديمقراطية والحرية، أو مست أرزاق الناس، أو مست كرامة الناس، أبشر بثورة. لا تقول لي ما حتوقع. فهنا سننظر كل بلد من بلادنا هل هي جاهزة للثورة ولا لا، قيسها بهذه المقاييس الأربعة تعرف هي جاهزة للثورة ولا لا. إذا زادت البطالة، إذا انتهكت حقوق الإنسان، إذا دوست كرامة الإنسان، إذا لم يكن هناك حرية وديمقراطية، هذه الأربع عناصر قيسها وشوف بعد ذلك الناس مستعدة للثورة ولا لا. وذلك في بعض بلادنا إلى اليوم جاهزة للثورة. أنا أعتقد الجزائر جاهزة للثورة، لأن حجم الفساد المالي، الجزائر احنا بالإحصاءات أنا سأطرحها في رياح التغيير، الجزائر بلد أحبه جدا أنا، شعب مجاهد قدم 1.5 مليون شهيد، هذا ما يثور إذا طيب يعني الجزائر كلها يعني تحس الجمهوريات الملكيات مستقرة والجمهوريات لا واضح انه فيها قلق، الا الجزائر حالة مستقرة. وان شاء الله احنا نتمنى لهم الاستقرار، ونتمنى ان الحكومة تعي حجم الفساد اللي موجود. انا اعطيك رقم واحد فقط، بس رقم واحد، وساعرضه في احصائيات رياح التغيير في البرنامج. الجزائر في عام تقرير 2010 كان حجم الوضع المالي عندهم يسمونه الاستقرار الاقتصادي العام، عندك فلوس وما عليك ديون، باختصار رقم 2 على مستوى العالم. زين، هذا تقرير كم؟ 2010. تقرير 2011 الجزائر 57 على مستوى العالم. فلوس راحت فين؟ 55 ذا وين راح؟ فلوس راحت فين؟ زين، هذه مليارات النفط التي في الجزائر اين ذهبت؟ وقس عليها هذه بلد واحدة، هناك عدد من البلاد هو مرشح لمثل هذا. البلاد التي فيها فقر، فيها بطالة عالية، فيها انتهاك لحقوق الإنسان، فيها تحجيم للحريات الدينية بكافة أشكالها، فيها طائفية شديدة إلى آخره، هذه دول جاهزة للثورة. هذه الملكية الدستورية كما يدعو كثير من الناس في بلاد الخليج وفي غيرها، الملوك أن يكونوا دستوريين. بادر ملك المغرب، سبق الأحداث وكان عاقلا وتنازل عن كثير من سلطاته للحكومة. هذا ما ينبغي للعقلاء أن يفعلوه. أنا أنادي أهل البحرين
سنيين وشيعيين أن يلتقوا ويتحاوروا، وقد دعا إلى ذلك ولي عهد البحرين، وأن يدخل العقلاء المهيجون. الخطر أن ينسب الشيعة أنفسهم إلى بلاد أخرى، فيحملوا صورة الخامنئي وصورة نصر الله وصورة كذا، وكأنهم ينتسبون إلى إيران ولا ينتسبون إلى البحرين. هم من أهل الخليج، فلماذا يخرجون عن